كافي كله بكي بكي، لا كله لطم ولا كله. انتم الاكراد كل شيء ما تقولون لا. تخلص من الشيعة من السنة من الاكراد، الله اكبر. اضعف متمردين ايرانيين، اكراد ايراني مو ما حد وقف ضد الاحتلال، ما اظن بالعراق ما حد وقف ضد الاحتلال. البرزاني هنا الاخمر يشيل علم العراق، شوف ما نوصل اتفاق، شلون نوصل اتفاق وياه؟ ايجابيات بعهد صدام، مع العلم كلكم تعرفون كل احنا نكره صدام، بس ايجابيات يا اخي اكو دولة. صدام افضل، افضل شنو؟ حاكمها بالنار يا اخي، ما يصير يعني الناس من حق الاكراد لهم حق يعيشون، السنة كانوا ملزومين بالقبل. لان انت ما طول عايش تحت مظلة شيء اسمه الوطن العراق. يعني انت تجبر الناس يا اما وياي يا اما شو اسمه تموتون. اول شيء لغتي مو مثل لغتنا، لا عاداتي مثل عاداتنا. مسجل لطميه ما عجبتك؟ مو ما عجبني بس انا احترمتك. اخي جزاك الله يا اخي. المشكلة بعض اخوان الاكراد يا اخي عندهم فكرة الانسلاخيه، ينسلخون من الوطن. هو بعث يعني كفر. بارك الله فيك، قسمت للعراق قسمته؟ بس احنا ما لنا شغل، احنا عندنا العراق. هو عراق، هو عراق. احنا نقدر نعيش في اي مكان، ان كان هناك بالدنمارك او ببريطانيا او باي مكان او بالعراق، بس المشكلة نقدر نبني العراق.